السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل آيس كريم الأوريو ب3 مكونات فقط، بطريقة تحضير كتير سهلة وطعم كتير لذيذ. وحتى نشكل الرول اللي شايفينه حورجيكم طريقتين بالفيديو لنشكل رول، منهم طريقة استخدام علبة التشيبس حتى تعطينا شكل كتير حلو بطريقة كتير سهلة. إن شاء الله يعجبكم الفيديو، كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. أول شي بيلزملنا 4 أكياس من الأوريو، كل كيس بيحتوي على 4 قطع. وطبعا فيكن تضيفوا انتو كمية الأوريو اللي عم تستعملوه بالوصفة في حال عبالكم طعم الأوريو يكون أوضح. هلأ بدنا نفصل الحشوة عن البسكويت كرمال نشتغل بكل جزء لحاله. وبعد ما نخلص كل القطع بنفس الطريقة بصيروا جاهزين عنا. هلا قطع الاوريو بدي اطحنه ناعم، بس مش كلياتهم، نصهم بدنا نطحنه ناعم والنص التاني منخليه خشن شوي حتى يعطينا شكل حلو جوات الايس كريم. طبعا انتو فيكن تبلشوا ب4 اكياس اوريو جوات الايس كريم، وبس تيخلص الخليط كلياته وتخلطوا كل شي مع بعضه بتتذوقوا وبتشوفوا اذا اسن عبالكم تزيدوا اوريو، بتصيروا بتطحنوا بنفس الشكل اللي عملناه هلأ. وهيك بنكون حضرنا جزء من الأوريو يكون مطحون ناعم، وجزء تاني بده يكون خشن بإيدينا منكسره قطع خشنة. هلأ بدنا نخفق الكريمة بالوعاء اللي بدنا نخفق فيه، منفرزه شوي حتى يصير بارد تشد معنا الكريمة أكتر. نضيف عليه 500 مليلتر من كريمة الخفق مثل ما شايفين. كمان فرزته شوي قبل ما بدي ضيفها حتى صار فيها هيك شوية تكتلات، يعني صارت كتير باردة، هيك بتشد معنا بسرعة وما بتعذبنا أبدا. قد ما فينا بكريمة الخفق نخلي كل شي عم نشتغل فيه بارد، بتصير دغري بتشد معنا وما بتطول. هلأ بعد ما تشد ونوصل للقوام المطلوب بدي ضيف عليها نصف علبة من الحليب المكثف المحلى. منضيف النصف ومنخلط، وبعدين منتذوق منشوف اذا بدنا نضيف السن اكتر. وحشوة الاوريو اللي فصلناها باول الفيديو كمان بدنا نضيفها بهيدي المرحلة. نخفقن مع بعضن ومنشوف في حال بدنا نضيف اسا شوية حلاوة عن الكمية اللي نحنا ضفناها منضيف حتى نوصل للحلاوة المطلوبة. واخر خطوة بدنا نضيف الاوريو اللي طحناه ناعم واللي طحناه خشن كمان، وبدنا نخلط المكونات كلياتها مع بعضها. بعد ما ينخلطوا بشكل كامل منتذوق ومنشوف اذا اسا عبالنا نضيف اوريو عليهم منضيف بهيدي المرحلة. هلأ بدنا نشكل الايس كريم بشكل رول. حورجيكم طريقتين لتشكيل الرول بالفيديو، اثنيناتن اهين من بعضن وكتير ناجحين. اول طريقة بكيس نايلون شفاف منحط نصف خليط الايس كريم اللي عملناه. اول شي حطيته ببريق حتى يسهل علي حط كمية الخليط، وبعدين بطلعه بشكله رول بهيدا الشكل. خليط الايس كريم بيطلع معنا كثيف شوي، ما بيطلع سائل، كرمال هيك سهل ان نشكله ونحطه جوا الكيس بسهولة. بدنا نضغط اول طرف ونسكره بالمغط حتى يتسكر معنا ونقدر نشكله كمان بشكل احسن. ونفس الشي بدنا نعمل على الجهة التانية، بدنا نسكره منيح حتى نقدر نتحكم بشكل الرول على رياحتنا. وهيك أول طريقة هي عبارة عن أن نحط خليط الآيس كريم جوا كيس ونشكله برول. بس نصيحة ما تكتروا كتير كمية الخليط، يعني إذا بدكم تستعملوا هيدي الطريقة قسموها على كيسين. أنا هون استعملت نصف الكمية اللي عملتها بالوصفة حتى ما يطلع معكم الرول كتير كبير ويعذبكم بعدين بالتقطيع. منلفه بورق القصدير ومنخليه واقف، ما لازم يكون نايم جنابي، لازم يكون واقف حتى يضل محافظ على شكله. منفرزه ليلة كاملة حتى يصير جامد بشكل كتير منيح. لازم تبريد الفريزر عندكن يكون قوي حتى نحصل على تجميد قوي للايس كريم، لانه هون عنا رول منه سكوب بدنا نشيله بيكون سهل اكتر. عنا الرول لازم تكون مفرزة منيح حتى تتقطع معنا بشكل سهل وما تفرط. وهلأ بعد ما نشيله من الكيس بدنا نحطه بأوريو مطحون ونغلفه كلياته حتى ياخد شكل حلو. في حال بهذه المرحلة حسيتوها أنها ما تفرزت اسا 100% وحاسينها أنها شوي كريمية بإيديكم من برا، بس تدقروها نصيحة رجعوا فوتوها على الفريزر وخلوها تاخد برودة اسا شوي أكتر، كرمال بس بدكم تغلفوها بالأوريو ما تتعذبوا وما يكون في اشياء كريمية عم تطلع منها وينزعلكم الشكل.
لازم تكون مفرزة كتير منيح حتى نشتغل فيها بشكل سهل. شايفين كيف عم بمسكها برياحة وعم غلفها من كل الجهات برياحة، فبس تحسوا في أي شي داب فيها أو ضلت وقت برا وبلشت تدوب دغري رجعوها على الفريزر حتى ترجعوا تشتغلوا فيها برياحة. فينا بهيدي المرحلة دغري نقطعها إذا حسينا حرارتها منيحة، وفينا نرجعها على الفريزر لحتى وقت التقطيع والتقديم، وكمان أكيد بعد ما نقطعها فينا نرجعها على الفريزر ونحفظها بشكل طبيعي. وحقطعها قدامكن هلأ حتى تشوفوها كيف من جوا. شايفين كيف ماسكة وشكلها حلو كتير، شكلها حلو بتبيض الوجه بالتقديم. بس أهم شي متل ما قلت اشتغلوا فيها هي وباردة كتير حتى تتقطع معكم بسهولة وما تفرط معكم. وصفة آيس كريم كتير سهلة، بتخلص معنا بدقايق، ما بتاخد وقت تحضير كتير. كل الوقت اللي فيها هو للتفريز حتى تتبرد. كتير بنصحكن تجربوها وإن شاء الله حتعجبكن وتعجب عيلتكن. هلا الطريقة التانية اللي بدي اعملها، اذا ما عبالكن تستعملوا الكيس وعبالكن شي جاهز، في حال عندكن علبة برينجلز او اي نوع تاني مثل البرينجلز بالبيت، او اي علبة كمان اسطوانية بهيدا الشكل بتنفع لهيدا الموضوع، بننزل فيها خليط الايس كريم اللي عملناه، بس انا نزلته بالكيس حتى ينزل دغري متساوي على بعضه. بنخبطه شوي على الطاولة اللي عم نشتغل عليها حتى يتوزع بشكل متساوي، وبدنا نفرزه بنفس الطريقة اللي فرزنا فيها اول رول. وهلأ بعد التفريز لليلة كاملة لازم تكون كتير باردة عنا. أول شي منقص جزء من فوق حتى نقدر نفتحها بشكل سهل، وبنفتح باقي علبة البرينجلز بهيدا الشكل. لازم تكون مفرزة عنا منيح حتى نحصل على قوام منيح ما يدوب بإيدينا. وباقي الخطوات هي نفسها مثل الرول الأولى اللي عملناها، بدنا نغلفها بالأوريو المطحون حتى تتغلف بشكل كامل وبتصير جاهزة للتقديم. وكمان بعد التقطيع فيكن تحفظوها بالفريزر، وبس بدكن تقدموها بتكون دغري جاهزة. هيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم. آيس كريم ب3 مكونات فقط، كتير لذيذة وطريقة تقديمها كتير حلوة. إن شاء الله يكون عجبكن الفيديو. صحتين وهنا.